بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الفاريبل، موضوع جدا مهم. في البداية تعال نتعرف كيف بنبني الفاريبل. أنا في عندي هذا الصندوق، هذا الصندوق بتعطيه اسم، فحكيت له كلا هيدر. الهيدر أنا علمتك إياه، مش في عندنا تاج اسمها هيدر، فأنا عملت متغير، أو خلينا نحكي بشكل بسيط، عملت أنا اسم سميته كلا هيدر، يعني لون الهيدر. داخل الصندوق خزنت لون بلو، وهو هذا الفاريبل. كيف يعني؟ أنا مش فاهم لسه عليه. الفاريبل هو بكل بساطة عبارة عن صندوق له اسم وله فاليو، فأنت قاعد بتخزن القيمة داخل هذا الصندوق. طب لو حكيت لك مثلا بدنا لون الكلر هيدر، شو راح تكتب؟ بكل بساطة راح تقول لي كلر هيدر. طيب ليه؟ لأنه الكلر هيدر بداخلها القيمة اللي اسمها بلو. هتقول لي مش فاهم ولا إشي عليك، بقول لك اصبر معي. أعطيك كمان مثال. في عندنا كمان صندوق سميته سايز مين، يعني حجم الخط جوا التاج اللي اسمه مين. شو خزنت جواته؟ 30 بكسل. لو قلت لك بدنا احنا نعطي لكل الخطوط اللي جوا التاج مين 30 بكسل، شو بتسوي؟ بكل بساطة راح تروح تنادي على السايز مين، لأنه السايز مين بداخلها شو في قيمة جواتها؟ 30 بكسل. برضه راح تحكي لي لسه مش فاهم. خليني أعطيك كمان مثال. في كمان عندي صندوق ثاني اسمه بادنج بيج، وهو بكل بساطة مسؤول عن البادنج بتكون داخل الصفحة. خزنت جواته 2 RAM. حتقول لي مهندس أنا فاهم عليك، إحنا في عندنا صندوق، والصندوق له اسم، وجوا الصندوق في قيمة، صح؟ بقول لك برافو عليك، لهون أنت أمورك تمام. كمل معي. الفاريبل كيف ممكن أعرفه أنا؟ طب حاجي في صفحة CSS واحكي له نقطتين رئيسيتين راوت. اول شغله بلشنا نحكي كلام كبير. مين الراوت هاي؟ لو انت متذكر علمتك انهيرتنس، تذكرت على HTML شو كان مكتوب؟ كان مكتوب راوت. واذا ناسي كمان شو راح اذكرك. فحرفيا الراوت هي بتاشر على التاج اللي اسمه HTML. مش احنا عندنا HTML جواته هيد وجواته بودي؟ فالراوت كانك بتحكي HTML. طب كيف بدي اعرف الفاريبل؟ ولا اسهل منها، دبل داش، داش شحطات، تمام؟ ثنتين. بعدين اسم المتغير اللي بدك اياه، ما حد بيجبرك على اسم معين، يعني انت اكتب اي شيء بيجي ببالك، محمد، علي، عطيه، نور، بدك اياه، بس يكون له معنى. فقلت له كلر هيدر، يعني لون الهيدر بدي اياها بلو، وعملت سيمي كولن. بدي اعرف كمان فاريبل، دبل داش، تكست سايز يعني حجم الخط 30 بكسل، سيمي كولن. اكيد راح تسالني هسه اسم المتغير له قواعد؟ بقول لك لما يكون الاسم متكون من كلمة واحدة كل الأحرف صغيرة سموها لور كيس. إذا عندك أكثر من كلمة، الكلمة الثانية بيكون أول حرف منها كابيتال لتر. كمان مثال، هاي كلا هيدر 1، انتبهت إنه الكلمة الثانية أول حرف كابيتال لتر، وكلمة 1 كمان أول حرف منها كابيتال لتر. وهذا الشكل بيحكوا عنه كامل كيس. شو بيحكوا عنه؟ كامل كيس. أتمنى تكون الأمور صارت واضحة. طب كيف نستخدم احنا الفاريبل في الكود؟ ولا اسهل منها، باك جراوند داش كلر، نقطتين رئيسيتين، فاريبل، وبتفتح الاقواس وبتروح تنادي على الفاريبل اللي انت معرفه داخل الربط. فقلت له روح نادي لي على الكلر هيدر. هسا اكيد رح تسالني سؤال، طب افرض انا كتبت اسم مش موجود في الربط، شو راح يصير؟ ما راح يشتغل معك. وعشان هيك عملوا كمان شغله كثير حلوه، قال لك روح نادي على الكلر هيدر، وعملوا شغله اسمها فيل باك. فيل باك بيقول لك انا اذا ما لقيت الفاريبل راح اخذ هاي القيمه ديفولت. يعني مثلا قلت له كلر هيدر، افرض انه الكلر هيدر مش موجوده هون، ساعتها حيعطيني رد. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه وسهله، واذا لسه الفكره مش واضحه امشي معي، هسه راح نطبقها ككودينج. كمل معي. انشأت لك فولدر جديد 39 فاريبل. هون عندنا اندكس وهون عندنا ستايل. في الاندكس في عندي انا هيدر، جوا الهيدر في عندي نافيجيشن، وعندي هوم اباوت برودكت، وفي عندي ميل جواته باراجراف، وفي عندي فوتر وجواته محمد السيد كوبي رايت. راح نيجي هسه على السلايد.
بحكي له هون بوتون رئيسيتين راوت. حتقول لي دقيقة، هاي الراوت شو هي؟ رايت كليك وخليني أعمل انسبكت. شفت الراوت؟ من هي الراوت؟ أكيد شفتها صح؟ هاي الراوت هي عبارة عن HTML. بدك بس على الراوت، شو حكى لي؟ HTML. شفتها؟ هي كانت هون، ركز عليها هون مرة ثانية. فالراوت هي عبارة عن HTML. تعال نطبق. أول إشي بدي أعرف متغير اسمه color header، وهو بكل بساطة لون الهيدر بدي أحكي له بلو، وكمان بدي أحكي له text color. text color هو عبارة عن variable للون التكست بدي أخليه أبيض، وهون أنا استخدمت الهكسا color. وبدي أحكي كمان بدي padding header، يعني في padding خاص في الهيدر، وبدي أحكي له هون 2 rem. طب تعال نطبق. تعال نطبق. بدي أنادي على الهيدر، وفي الهيدر بدي أحكي له الباك جراوند كلر، بحكي له variable. انتبهت على شغله؟ لحاله طلع لي كل الفاريبل اللي عندي اياهم انا. قلت له هات لي الكلر هيدر سيف، هي اعطاني اياها باللون الازرق. بدي كمان انادي على البادنج، بدي احكي له هون var، بدي احكي له بادنج هيدر، اعطاني اياها 2 rem. طبعا 2 rem هي قديش؟ 16 زائد 16 32. تمام. وبعد هيك بدي اروح انادي على عناصر اللينك اللي جوا الهيدر. هيدر لينك، وبحكي له هون كلر، وبحكي له var text color. يا سلام. طب هسه افرض انه انا مسحت اول حرف من هون. هسه غلط صح؟ ما في عندي هذا الفاريبل هون. سيفت راح اللون. لكن شو ممكن اسوي؟ اعمل كوما واحكي له مثلا ريد، وهي صار لونها احمر. يعني اذا بشتغل الفاريبل حيعطيني هاي القيمه ديفولت. فاتمنى تكون الفكره صارت واضحه. خليني اعطيك كمان مثال. بدي اعرف انا هون كمان فاريبل، بدي احكي له سايز باراجراف، وهي نقطتين رئيسيتين، وبدي احكي له هون 20 بكسل. راح اجي هسه على المين، بحكي له في المين اي شيء داخل المين الفونت سايز هو عباره عن فاريبل اللي هو السايز باراجراف. طيب جميل. اخر شيء راح اجي على الفوتر، بدي اعطيها باك جراوند كلر. طيب شو راح اسوي؟ راح اجي هون احكي له كلر فوتر. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه 100%. بدي احكي له 12 12 12. هاو لون الباك جراوند دارك، يعني كل لون اسود. بنزل لتحت بحكي له باك جراوند كلر، وهاي اللي هي الفاريبل، وراح تجيب مباشره اللي هي كلر فوتر. طبعا اكيد انا هون محتاج انه يكون عندي التكست لونه ابيض، فشو راح احكي له؟ كلر var، هون بحكي له تكست كلر سيف، هاي اللون صار ابيض. وكمان محتاج بادنج بدي احكي له كمان var، وهي عندنا هون بادنج هيدر نفسها حنستخدمها. طب شو الفائده؟ طب ماشي، انا هسه فهمت انه انا بستخدم الفاريبل، بكتب انا هون متغيرات وبصير بستخدمها في الكود. شو استفدت انا مثلا؟ خليني احكيك شو استفدت. لو اجى مثلا عميل قال لك انا بدي كل الباراجراف في المشروع يكبروا شوي، يعني انت كنت حاطهم 20 بكسل، شو بتحكي له؟ 30 بكسل. لو انت عندك 20 باراجراف في المشروع كلهم راح تربطهم مع السايز باراجراف. مثال ثاني، العميل اجى حكى لك غير لي الهيدر. طب ليش انا ادور في الكود؟ لا بكل بساطه بشوف كلر هيدر، بخليها مثلا ريد، مثلا بدي اخليها بينك. فاتوقع الفكره صارت واضحه، انه انا باستخدام الفاريبل بعدل على كل شيء في المشروع من مكان واحد. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. خلينا نسوي ملخص سريع لفكره الفاريبل. الفاريبل انا بعرفها في الراب. ليش بعرفها في الراب؟ عشان تكون بابليك، او خلينا نحكي جلوبال لكل شيء في المشروع. يعني اي شيء في المشروع بيقدر يشوف هدول المتغيرات. هاي معنى كلمه جلوبال، عام. جلوبال معناتها عام. فانا بحكي له انه كل هالفاريبل بيقدر يستخدمها كل المشروع.
إيش هي ميزات الفاريبل؟ أول ميزة هي بكل بساطة ترتيب الكود صار مرتب أكثر. الميزة الثانية، إذا العميل حب يغير الألوان، يغير السايز، يغير الفونت، ممكن تسوي كل إشي بدك إياه بالفاريبل. أنا هون أعطيتك أمثلة على الكلر والسايز. ممكن تعمل فونت فاميلي، ممكن تعمل إيمج، ممكن تعمل آيكون. طبعا الآيكون حنشرحها في المحاضرات القادمة. بالنسبة هي إنه الفاريبل بنعمل فيه كل شيء. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.